اشرب فيه. ليه؟ انا داخل اذاكر بقى. ماشي. تصبحي على خير. وانت هو بقى. البيض ده لو قعد يبوظ، ايه؟ في سندوتشين بيض لو قعدوا يبوظوا. اسنديهم بالكيس في التلاجة عشان ريحتهم ما تغيرش. ده هو باقي الحته دي بس. ماشي ليه؟ ايه؟ باقي الحته دي بس. يبقى بابا كلب. حلو يعني حاجه مش حلوه. مشكلة، احسن ما يترموا. انا بقول حاجه حلوه مش وحشه. اه يا نهار ابيض على مود لسه عامل انتوا بتعملوا. كان في بسكوت وموز. اه. طب خديه معاكي عشان تاخديه الصبح.